اهلا وسهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا الناس الخير. جبت لكم واحد زوج خريدات زينين ياسر. هات لي الرقم الهاتف هو الاول نبداو به. 06 56 40 49 28. تبعوني واش فيها. فيها ال pré-chocs، فيها هذا ال capot سبيقه، فيها هذو، فيها هذا الباب، وفيها هذا الباب. الاخرى كاع الصلاة النبي. حاج الميكانيك واش 10 على 10. قال لكم ال mécanique، ال moteur والبواطه وال suspension 10 على 10. لا l'arrière هذا ما فيهش، المرة ما فيهش، السطحه ما فيهش. فيه واحد ال raccord خفيف هنا تاع رشاوه، هذا كاع يخدموهم، هذو ما نحكوش عليهم. هذو فيه واحد ال raccord خفيف هنا ما نحكوش عليه تاع رشاوه. النظرة صلاة النبي، النظرة تخسرها à maison هاي 17 carte grise. قال لكم النظرة الله يبارك. الغاز لسه ما ركبش فيها، هاي قال لكم ما خلقت ما ركبش فيها الغاز. لا نظيفة نظيفة صلاة النبي، كريسه ما شاء الله. ابقى لنا شقه بالايدا يا ابني، matériel نحلوه اضرب. قال لكم يا ودي ميكانيك 10 على 10، ضرب l'accident ما فيهاش. السبيقه كما قلت لكم فيها الراكورات هذوك والباب وزوج بيبان و capot. هاي زينة صلاة النبي. افتح افتح اذا كرهوا للتصوات. الموتور والباطا هذا ما نهضرش عليهم. النظرة زينة، فيها واحد النقيره هاي هنا خفيفة ما هيش ضارة تاع فروه. هاي قال لكم الطاسوات خادمينهم في زوج، هذا وهذاك خادمينهم خدمة زينة محترمه. الميكانيك ما تهدرش والو، الميكانيك يمشي basse clim. المكيف يمشي ولا ما يمشيش؟ ما يمشيش. يمشي. مش معناتها ما يمشيش، معناتها فيها ال compresseur، فيها ال flexible، وفيها الرادياتور. معناتها علاه ما يمشيش؟ فيها fuite، ال compresseur ناقص. خدمة احنا نقولوا واش نعرفوا. الحاجة الاخرى اللي ما نعرفوهاش، الحاجة اللي نعرفوها نوروها لكم، اللي ما نعرفوهاش شافها ربي. هذه صح كاينه هذه قلت لكم عليها. ونروحوا ذاك هذه تاع خوينا قال لكم فيها côté، قال لكم capot côté طول. افتح شوف الله يفتح عليك. حاجة الميكانيك واش قال لكم؟ الميكانيك ينقص الزيت. هذه قال لكم فيها ضريبة هنا مخدومة، هذه جودان مخدومة، معناتها ورا côté هذا ولا هذا اللي ضربت فيه؟ ضربت هذاك صحيح. خلاص خلاص هي صحيح صح. وال carte grise قال لكم هاي 17، هذه تاع واحد اخر بصح وشني معاه كي جاو مع بعضهم نطلع فيه. هاي قال لكم فيها هذا côté على برا، وفيها هذاك الجداله، فيها ال manteau هنا الصراحة ما فيهاش. ال côté الاخر زين. زيد وشنو الاخرى الحية الاخرى اللي نقولوا عليه؟ هذا ال manteau اللي كان يحكي لكم عليه. هاي وال côté هذا كاع complet. هي شغل التوشات من هي، نحكي لكم على الحكاية كيفاش التوشات من هي كاع منا لنا. هاي افتح لي المالا شوف. النظرة ثاني مقبولة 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 زينة لاباس بها. قال لك série تاع بنوات زينين. الموتور ال suspension قال لكم معاود ما فيها والو. قال لكم الضرب هنا الداخل زين. الصالو ثاني خيرات ما شاء الله. ماروتي 1000 حاضر. هاي عندنا هنا اللي يحب يجي يعيط مرحبا به. هذيك 105، هذه قال لكم طالب 105 مولاها طالب ربي. وهذه 52 2 52 قال لكم 52 مليون. بصح كيما نحكي لكم كيما هاك الموتور هي ناقص كيما هكذا تمشي بها. اللي يعرف يمشي يقضي صوالحو عنده عام فيدو عام هو يمشي بها الله يبارك. الباطا cinquième. هاي اللي يحب يجي مرحبا به، رانا في عين وسارة ولاية الجلفه ومرحبا بالجميع.